اجي نوجدوا حلوة الحطب الخليجية اللي دايرة حاله في هاد الايام في مواقع التواصل. كتجي خطيرة وسهلة واقتصادية وبلا فران. فحاجتي في كاس من الحليب بودره اللي حمرته، كنفرغو في واحد ال bol وكنزيد عليه كاس ونص من البسكوي مطحون، اي بسكوي عندكم، انا استعملت هاد النوعية. صافي كنخلط هاد العنصرين بجوج وكنجمعهم بالحليب المحلى المركز اللي درته في حمام مائي حتى ساح هكذا باش يتجمع ليا الخليط وما يبقاش معلق قبل الاستعمال. صافي كنبقى نزيد شوية بشوية حتى كيتجمع ليا الخليط بهذا الشكل. من بعد كنبدا نحربل فيهم حتى كنكمل الكمية اللي عندي، وكندهنهم بالشوكولاط. من الاحسن تكون نوعية مزيانه بواسطة الشيته، سواء ديال البلاستيك او ديال السيليكون. كندهن ونعاود باش هكذا كنتحصل على شكل الحطب كيف ما كتشوفوا، وكنخلي les boudins ديالي حتى كينشفوا، كنقطعوهم losange وفي الاخير كنتحصل عليهم بهذا الشكل. كنتمنى يعجبكم وتجربوهم.